وياك. فوت ولك فوت حيوان، فوت يلا. حميد شنو هاي شكو؟ هسه اقول لك سيدي، جبت لكم هديه كلش حلوة تخبل، لا تزعل مني ما غلفتها، بس شو اسوي ما لحقت. حميد انت ايش سويت؟ مدمر الرجال، ضاربه وشاده، شنو صرت شقاوة براسنا؟ مع الاسف سيدي والله زعلت، بدل ما تشكرني وتلبسني ميدالية تقوم ترزلني سيدي، يعني هاي فوق ما ساعدت الامن سيدي، والله زعلت. ها هاي مو معاملة ترى والله العظيم. لك حميد شنو هالمساعده؟ باع شو مسوي بيه؟ اللي يغلط العدالة تحاسبه، اذا كل واحد يقوم يحاسب بنفسه راح تصير حرب هيجي. يا معود سيدي انت دا تحكي وبعدك ما تعرف هذا منو؟ منو؟ قاتل مأجور، قاتل مأجور، مو كاتبين بالجريده اللي سوى الجرائم؟ لا والله صدق تحكي؟ اي صدق طبعا صدق، هذا نفسه مواصفاته اللي بالجريده وبالتاكسي اعترف، واذا ما تصدق اساله انت، احكي ولك شلون قتلت هالناس الابرياء؟ احكي للنقيب، فهمه شنو الموضوع، يلا بسرعة. سيدي سيدي هذا خبل وانا اشتكي عليه، اشتكي عليه. باع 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 شو يقولهم؟ فوق الحمل تعلاوه، ابني احكي ولك احكي شلون ثرمت فريال بجهاز كهربائي، وبعدين شلون قتلت ممتاز، وخطيه طالب الكلية شلون قتلته؟ اعترف بكل شيء، احكي كل هالجرائم، احكي احكي لك، احكي احكي احكي. حميد تمام راح احكي، انا سويت كل هالجرائم. ها شفت سيدي شلون اعترف؟ بس اكل ضرب شوي اعترف، شفت؟ اي سيدي انا سويت كل هالجرائم اعترف، بس سويتهم بالرواية. رواية؟ يا رواية هاي؟ روايتي الخاصة سيدي، أنا كاتب رواية خاصة بي، ومن جا هذا سمعني جاي أحكي بالتليفون مسوي مثل البروفا، وهو افتهم غلط، عباله أنا القاتل. أوه والله العفو، عيني فرصة سعيدة، وأني هم كاتب رواية ترى مشهور. سيدي باع هذا ما يقدر يكتب اسمه، تريده يكتب لك رواية؟ مستحيل. سيدي عندنا اخبار حلوة، لزمنا القاتل اللي كنا ندور عليه. طاهر نسيبي قلبي هذا لزمناه. اي ما تسال منو هذا؟ انا لزمته. اي هذا هو هنا قاتل السري. شلون هاي حميد؟ يا معود القاتل لزمناه بغير منطقة. بغير منطقة؟ هي اكو يجوز اكو غلط بالموضوع. اي سيدي اكيد مو هو، لانه انا لزمته هذا القاتل السري. الرجال اعترف بكل شيء. مثل ما قلت لك سيدي انا كاتب الرواية، أنا دائما أكتب روايات، عندي هوية بجيبي، شوفوها إذا ما تصدقون. صح كلامه سيدي، هذا نعمان كويتش، أنا قاري رواياتك كلش حلوة. لك حميد أنت ايش سويت؟ هسه لو يشتكي عليك الأخ راح تروح بيها، والله ما حد يقدر يخلصك منها. عيني فدوى أروح لك، أعتذر. يعني والله أنا ما ردت أسوي هيك شيء، عافية لا تشتكي علي، عافية، أنا عندي بنية وبيت، إذا طبيت السجن راح تتبهدل، منو يربيها؟ ها؟ أنا هسه أفتح الحبل وأنت شدني بيه واشبعني بصل حتى نتعادل، زين؟ أبد لا تضوج ولا يظل ببالك، خلي التيب بحلقي همينه، زين عيني؟ كافي عاد كافي، من الصبح هاي البلوة جتي على راسي، ما أريد شيء من عندك. يلا بالتاكسي يلا.